اي مكان وين ما تعطل السياره بالليل او بالنهار اطلع عليها، يخابروني نوبات ب 12 بالليل اطلع. عمري 1991، اسمي عمر طلال حكمت، من تكريت. هاي المهنة أنا أشتغل من أنا صغير ويا أبويا فيتر بمحلنا هذا وهذا الآخر. من 98 أشتغل ويا أبويا ولحد الآن. إيه. وبعدين تطورت الأمور، صارت شغلة الفيت بامات الكهربائية وبدأت أشتغل على الفيت بامات الكهربائية. أشتغل فيت بام خربطة السيارة، نوزلات، أي عطل بالسيارة ميكانيكي كهرباء أنا أشتغله. ولحد الآن أشتغل ويا أبوي. أنواع الفيت بامات الموجودة عندي، كل الفيت بامات اللي بالسوق موجودة، التجاري والأصلي والصيني كله موجود عندي، الرخيص والغالي والوسط كله. والله أسعارها من 10,000 درهم وأنت صاعد يعني. عامل عندي كلش هواية، وعلى التليفون يخابروني وأطلع على السيارات برا تعطل أطلع عليهم، أي مكان يخابروني أروح لهم. أي مكان وين ما تعطل السيارة بالليل أو بالنهار أطلع عليها، يخابروني نوبات ب 12 بالليل أطلع. أبويا بال91 فتح هذا المحل، قبل كان يشتغل ببغداد بال74 فيتر وظل على هاي مهنته ولحد الآن. من الوالد قلت لك من أنا صغير وياه، وهسه أنا عمري 34 سنة اشتغل ويا ابوي. والله المحل تدري تاعي حي الصنع، والسيارات يوميا تنزل سيارات جدد اطور بيها، كل ما تنزل شيء جديد انا اطور نفسي من السيارات الجدد، الغرض اي شيء ينزل جديد، اي شيء اجهزه جدد انا كلها اجيبها واطور بنفسي. من زمان من 2003 2002 كانت الاولدزات بوقتها انا صغير، ويا والدي افتح فيت بام والاولدز تانكي ونفتحها ونشتغلها مو اليوم. والله انا هوايتي بالفيتريه من انا صغير، عرفت الدراسه تقريبا بالثاني متوسط عرفتها، وظليت كملت مسيره حياتي بهاي المهنه مالتي. عالم الفيت بام والنوزلات بتكريت بحي الصناعي، بنص الحي الصناعي بشارع الرئيسي. باي وقت اريد، اي وقت عاد يخبرون على اي سياره اي شيء اطلع عادي اشتغل وما عندي اي مشكله.